يا أديب، بعرفك شاعر أديب، تفضل وقول الكلمة اللي بتناسبك. طول عمرك محاسب على شعرك يا أديب، وهلأ أنا بالشعر بدي حاسبك. لك حاسب شاعر معروف بالأرض اللي بنجي، الليلة بتسمعني وبتشوف أجمل صورة شعرية. حلو كتير، أهلا وسهلا بشاعرنا أديب محاسب. أديب، عم بتقلي إنه هلأ بشوف وأجمل صورة شعرية لبنانية، خليني أشوف صورة لبنانية شعرية منك. سمع قصيدة البيت العتيق. حلو. تركناك ونسيناك يا بيت العتيق، ورحنا بنينا قصور عشطوط البحور، غلطة غلطناها وهلأ عم نفي عبيت ربي وبجيرته فراخ النسور. العيشي بهالبيت الحلو جدي رضي، وبالمنطقة معروف أحسن بيت كان، راحت البركة من بعد جدي وفضي، بأيام جدي معجنه يبقى ملاذ، وشبعت الكارة خبز سلموني نظيف، ريحته بالحندقوق معبقة، وهاك البلاطة محرمت تشوف الرغيف مستفقدة والكفوف ستي مشوقة. دراجو نهدوا وحرشوا حواض الزهور، العليق خلانا على دربه نضيع، وصارت من الاهمال كل الارض بور، والشوك عامل عنتر بعز الربيع، وجورة التنور طمتها الحجار، والصاج نقى بدايره واكله السدي، ومطرح مكاني على الاجراب الدار كرحيت الزاوية على الموعد. يا سلام يا سلام، حلو كثير يا تجريب، حلو كثير. بدي اذكرك بشيء، اول ما تعرفت عليك سمعتني قصيدة عملتها باحساس ابن 12 سنة، ممكن تسمعنا اياها؟ بخاف وبحبك. وبخاف وبحبك، حلو كثير. 12 سنة كان عمرني وحباي، بنت حلوة كتير، وشو كان عقلي صغير تشوفها حجر على سطح البيت. حلوة الصورة، حلوة. الزيزق الشباك اهرب فل، وبس هي تطل اتخبى، وبستحي وبخاف وبحبها، ويطير عقلي بس هي تطل، وكلمي ما بذكر يوم